تشيشيك ناديتي لسواش؟ هلا بيجي. منيح. ياسمين، أنا جاي لعندك هلأ، بدي أقول لك شغلة مهمة. مفكرني كتير كنت حابة أخبي ابنك عنك كل هذا الوقت؟ مفكر إني ما تعذبت؟ لما كنت أنت عم تعاملني بأحسن وأطيب معاملة، كنت أنا عم خبي بهذا الوقت عمر عنك. لو تعرف قديش كان صعب علي اطلع بعيونك، وضميري كل الوقت كان عم يعذبني. ياسمين.